bref ستوكاج كمل لي حتى سوبريمير كيلكو فيشي. المهم قلنا في لي ماتيريالات عندك لي زوفيبار عندك لي فيفيبار. اوفيبار ترانسميسيون ترانسكوتاني، اوفيبار بير اوس. لي فيفيبار نلقاو فيهم غير بيروس ها واش تشفى. في الاوفيبار فيها ترانسميسيون ترانسكوتاني، في الاوفيبار فيها البيروس. الفيفيبار بيروس. انا كيفاش نشفاو لها؟ انا واش درت في راسي؟ عندك البير اوس نلقاوهم في الاوفيبار ونلقاوها في الفيفيبار. داكور تري بيان. في الاوفيبار واش عندك في الاوفيبار عندك سوا لي زاسكاريس سوا عندك لونتيروبيوس. دونك نقولكم انا كيفاش نشفى عليها. والفيفيبار عندك تريكينيلا. داكور تري بيان. كيفاش نشفاو لها؟ بيروس اوفيبار. هنا لوفيبار سي اون فوايل، الوغ لاسكاريس فوايل، اونتيروبيوس فوايل تري بيان. في الفيفيبار لا هاي في تي سي بون. نشفاو اسكاريس اونتيروبيوس وتريكينيلا. في البيروس عندك اوفيبار عندك فيفيبار. اوفيبار اسكاريس اونتيروبيوس وفيفيبار تريكينيلا. تقعد لك في الاوفيبار، تقعد لك هنايا في الاوفيبار، تقعد لك هنايا ترانسكوتاني تشفى. شوف 1 كيلو ستوما عندها في الكوتاني 1 كيلو، tu vois كوتاني هاي 1 كيلو ستوما. وسترونجيلويد داكور. هذا واش تشفى. اون بريف هذه هي سي بون تري بيان. هذا هو الكور تاعنا تاع دكتور زايد. تري بيان. واش نهضروا ان جينيرال؟ عندك لي ستيستود سي بون قلناهم راهم في لي فير بلا. واش تشفى ثاني في البارازيتو؟ كي نقولوا سكوليكت سي اون تيت، كي نقولوا ان كو يعني سي الكو وحده الكو. فوالا. كي نقولوا لو ترون تشفى بلي سيسترومي. كي نقولوا بروغلوتي هما لي زانو. كاين تسمع بزاف لي بورجينيتو سا ديبون اسكي يكونوا ريغوليرمون التيرني كيما هكذا بلوتو هكذا. سوا يكونوا irrégulièrement alternés صافي دير هكا شغل مخلطين. هذه هي. في لو كور هذه راح نديرو اون بتيت كومباريزون باش نشفاو عليهم. باغ اكزومبل في لي سيستود قبل ما نلحقوا عليهم نديرو اون بتيت كومباريزون باغ اكزومبل ما بين لي سيستود اللي نعيط لهم لي تينيا. باغ اكزومبل عندك تينيا ساجيناتا وعندك تينيا سوليوم. انا كي لحقتي كنت نقرا في الكور جوستومون هذا كنت نقرا فيه. كي تقرا الكور شغل باش كما نقولوا تعمق المعلومات تاعك، ما تقراش هكا فيد في وروح. كي قريت قاعده نقول وين نلقاو ريغوليرمون التيرني وين نلقاو ايريغوليرمون. خويا حبس باش نشفى عليها انا غدوه ما تروحليش. في تينيا ساجيناتا لي بور جينيتو تاعها يسون ايريغوليرمون التيرني. ثاني في تينيا ساجيناتا ما عندها لا كروشي لا والو، شغل كيما نقولوا رايحه زعما وصاهي. بار كونط في تينيا سوليوم لي بور جينيتو تاعها يكونوا ريغوليرمون التيرني وعندها لي كروشي. هنايا لو فات التينيا ساجيناتا اللي ما عندهاش لي كروشي نقولوها شغل سي دي فير انيرم كيما نقولوا. ولي سوليوم مادام عندها لي كروشي عندها شغل كيما نقولوا الله خيرات. مي نعيطولها ارمي. هذه سي كومباريزون. انت واش دير في راسك؟ تينيا ساجيناتا ما كان لا بور كيما نقولوا كي الناس ريغولي لا كروشي لا والو. هنا هاك تشفى عليها. مي سوليوم يودي سوليوم قافزه عندها ريغوليرمون عندها ليغوم يعني وعندها لي كروشي ارمي بيان ارمي سي بون. هذه هي شغل عفايس خفاف. ثاني مش راح نهضر على الكل
كي نهضر لكم جو في بروندر كيما نقولوا ساعه ولا ومن بعد ما تقرا ما والو. جينيرالمون كامل كوسموبوليت، كامل كذا كامل كذا. عندك ثاني واش ما هدرتش واش ما قلتش. هنايا في السيستود عندنا هنا راح نقراو غير السيستود ياك. عندنا دو غران اوردر، عندنا سوا لي سيكلوفيليدي سوا لي بسودوفيليدي. لي سيكلوفيليدي جايه من سيكل داكور، ولي البسودو لا باينه. كي نقولوا سيكل يعني حاجه مبلعه ياك. واش معناتها داير لا كلاسيفيكاسيون على واش ندرت على اساس واش سي تو ديبون لا فورم تاع لي فونتوز اللي يلصقوا على لو سكوليكس داكور تري بيان. سي تو ديبون لا فورم دي فونتوز. لي سيكلوفيليدي هنايا عندهم ان سكوليكس باغ اكزومبل 4 فونتوز سفيريك، هاي سي دي سفير. لي بوجيتو سون لاتيرو تري بيان داكور. في لي بسودوفيليدي لا لي فونتوز سون الونجي. انا ديجا اون في لا ديفيرونس جوستومون. اون فونتوز الونجي تيغال بوتريدي، اون فونتوز الونجي تيغال اون بوتريدي داكور. في لي سيكلوفيليدي عندنا بليزيور اسباس. عندك تينيا ساجيناتا، عندك تينيا سوليوم، عندك ايمينولابسيس نانا، ايمينولابسيس ديمينوتا، ديبيليديوم، كانينوم. في لي بسودوفيليدي heureusement درنا غير une seule espèce ديفيلوبوتريوم داكور. لي بوتريوسيفال فوالا. ما عنديش ستوكاج بزاف حتى اللي يدير التليفون تاعي فوالا. جينيرالمون اللوت ديفينيتيف تاعهم كامل كامل اللوم كيما السيستود، كيما التينيا ساجيناتا، تينيا سوليوم. زيد واش عندك هنايا؟ واش عندك كيما ثاني ايمينولوبسيس نانا لوت ديفينيتيف تاعها سي لوم فواي. عندك كانينوم لا الكانينوم لوت ديفينيتيف تاعها سي بيان لي كانيدي، واللوت ديمينا لي بوس. ثاني كيف في الاسبيس تاعي في لورد دي بسودوفيليدي في الاسبيس ديفيلوبوتريوم لاتيوم. هنايا اللوت ديفينيتيف تاعهم هما لي ماميفير اكتيوفاج داكور. واش تشفى ثاني كاع نورمال كاع عندهم دي سيكل بريسك انديريكت ايتيروكسين. ما عدا الايمينولابسيس نانا داكور. ما عدا ايمينولابسيس نانا جينيرالمون سي صح. شغل لا واش تشفى اسك ديريكت انديريكت اسك كذا. واش تشفى ثاني في الديفيلوبوتريوم لاتيوم يعني في الدرني اسم صح نقراوها في الكور هذا. عندها بليزيور اوت انترميديير. عندك لي بوتي عندك الاول الاخر بوتي كروستاسي اكواتيك، الدوزيام البواسون دو دوز، troisième لي غران بواسون كارناسي. دوماج كو الستوكاج راح يكمل الفيديو راح تحبس. شغل هذا واش تشفى في السيستود هنا. لو فات لي تشفى شغل انا بور مو هذا الكور شغل مقدمه لكل اللي جاي لي فريمون واعرين. شغل ما تصعبوهاش رواحكم. حاجه ما فهمتهاش قرا اون فوا دو فوا ما فهمتهاش روح لحاجه اخرى. ما تقعدش لي كوراهم بزاف. بون كوراج ليكيب وان شاء الله نبداو نكملوا. بوف بارازيتو ماهيش حاجه